بسم الله. بالنسبه لهاد المنطقه عندنا فيها مشكل ديال الدريفت، نحلوها ونرجعوا نقول لكم كيفاش الحاله ديالها من الداخل. هانتوما كما كتشوفوا الحاله تبارك الله ما شاء الله، هادشي كيبشر بالخير. هانتوما واقيلا كان معشش فيها شي فرخ هادي ولا ما عرف بان ليا. هانتوما كتشوفوا هادي غالبا الناس دابا هادو كيكون عندهم شي كلاب ولا مشات في الدار بحال هكا، كيجي تكا حداه الموش ولا كذا. هانت شوف، هانتوما الحاله ديالها راه كتلقى نقدروا عاد نطويوها وتقاد ان شاء الله.